Good morning, ladies and gentlemen. My name is Nina and I'm your purser today. On behalf of the cabin crew team, I'd like to welcome you all on board this Emirates flight to Dubai. Today's aircraft is fitted with the Aeromobile system, which allows mobile phone calls to and from the aircraft. It will be switched on shortly after takeoff. In a few moments, I'll be showing a short video on the safety aspect of this aircraft. Please watch and listen carefully. نرحب بك على طائرة طيران الإمارات إيرباص A330. الرجاء الانتباه بعناية لعرض إجراءات السلامة. نستعد الآن للإقلاع. يرجى إعادة طاولة الطعام ومسند القدمين وشاشة الفيديو الشخصية إلى الوضعية الأصلية، وكذلك إرجاع مقعدك إلى الوضعية المستقيمة. يتعين تخزين الأمتعة في الخزائن العلوية أو أسفل المقعد أمامك. يرجى ربط حزام الأمان عندما تكون إشارات ربط الأحزمة مضاءة. يمكنك تعديل الحزام بسحب الشريط، ويمكنك فكه برفع الحلقة المعدنية. إذا أردت النوم خلال الرحلة يمكنك ربط حزام الأمان فوق بطانيتك بحيث لا يزعجك أحد. لسلامتك يحظر استخدام أي أجهزة إلكترونية محمولة خلال التحرك أو الإقلاع أو الهبوط. يجب إبقاء الهواتف والأجهزة اللاسلكية الأخرى مغلقات هذا الرحلة إلا إذا أخبرك الطاقم بعكس ذلك. التدخين على متن هذه الطائرة يعاقب عليه القانون، كما أن الحمامات مزودة بأجهزة كشف الدخان. إذا احتجت إلى التزود بالأكسجين تتدلى آلية كمامات التنفس أمامك، وسيبدأ تدفق الأكسجين بمجرد سحب الكمامة باتجاهك. ضع الكمامة على وجهك وتنفس بشكل طبيعي. اهتم بنفسك أولا ثم قم بمساعدة الآخرين. في حالة الهبوط الطارئ لا قدر الله يرجى أخذ وضعية الانحناء بما يتناسب مع مقعدك. سترة النجاة موجودة تحت أو إلى جانب مقعدك. عندما يطلب منك استعمالها يرجى سحبها من مكانها ووضعها حول رأسك. لف شريط حول وسطك واربطه من الأمام مع إحكام ربطه بشدة. يجب نفخ سترة النجاة لدى مغادرة الطائرة فقط. يمكنك نفخ السترة أو تعزيز الهواء فيها بالنفخ في قصبة الفم الملحقة. ويمكنك